Salam alaikum wa rahmatullah, j'espère que vous allez bien. Donc, غادي نكملوا على l'exemple de l'optique physique. وصلنا l'exercice 3 جو بونس غنديروا لانو دو نيوتن. بالنسبه للإكزام علاش ما كيبقاش اوبن سورس فاش كنحط اللين ديالو في الديسكريبسيون ديال الفيديو كتدخلوا ما كيبقاش يعطيكم لانه كيبقى يمكن غير شي دو جور وكيتسد داك البي دي اف. دونك اللي بغاه نصيفطوا ليه باغ واتساب ولا باغ ميل. داكور. الوغ بالنسبه لهاد l'exercice قال لك on considère interférentiel constitue des lentilles planes convexes هي هاد اللونتي هادي. داكور. d'indice n égale 1,5. donc عطاوني l'indice هو 1,5 et de différence et de distance focale f عطاوني n. l'indice ديال هادي هي 1 ديال هاد اللونتي هادي. هذا سي ان نانو دو نيوتن هذا. داكور. et de distance focale f عطاوني la distance focale f égale 10 mm. d'accord. et de rayon r. d'accord. et de rayon r tel que هذاك لو rayon r اش كيساوي لك؟ كيساوي لك f facteur n moins 1. c'est clair. voilà. وعطاوني la longueur d'onde lambda. المهم l'exercice باش تقراو la longueur d'onde lambda هي 0,69 micromètres. Voilà de rayon R en contact ponctuel. donc كاين contact في هذا البوان هذه. donc هنا عندي contact parfait. d'accord. لان لونتي لاصقه على اللام. d'accord. quand dit contact parfait. voilà. contact ponctuel. on s'en met avec une lampe plane de verre. le système ainsi réalisé et de lame d'air d'épaisseur variable E, d'épaisseur variable, qu'on éclaire en incidence normale en lumière parallèle faisceau de longueur d'onde lambda. donc j'ai la lumière بحال هكا ها هو. فوالا ها لا lumière اللي كتجي هذه هي لا lumière ou bien le feuilleton incident. c'est clair. بالنسبه لا question 1 شنو قال لك؟ de quel type de système interférentiel s'agit-il? Tracer la marche d'un rayon lumineux qui permet de réaliser le phénomène d'interférence par réflexion au style de réflexion. Quelle est la nature des franges obtenues? Donner un schéma de la figure interférence. Donc, بالنسبة للكيستيون 1 فيها بزاف. داكور. فيها بزاف ديال الحوايج. كيستيون مزيانة. أولا في لا كيستيون 1 عندي بزاف د اللعيبات خاصني نجبد. دونك لا كيستيون 1 بغا في الاول قال لك عطيني دو كيل تيب دو سيستيم انترفيرونسيال. عندي دو تيب. كاين انترفيرونس بار ديفيزيون دامبليتود انترفيرونس بار ديفيزيون ديفرون. دونك لو كا ديال لانو دو نيوتن فكيكون عندي انترفيرونس بار ديفيزيون دامبليتود. داكور. سي كلير. دونك شنو عندي؟ الاولى غنقولو انترفيرونس par division d'amplitude. C'est clair. Après Galak, tracer la marche du rayon lumineux qui permet de réaliser le phénomène d'interférence par réflexion. يعني la réflexion par réflexion. c'est-à-dire اش غيوقع هنايا؟ هنا هاد لا لوميير غيرجع غيضرب في هاد اللام هادو غتبقى عليه ريفليكسيون. داكور. c'est-à-dire غيرجع لي هاد لو غايون. داكور. غيرجعوا لي لي غايون بحال هكا. بيان سور غادي نرجعوا باراليل باش نجمعهم. انا شنو كندير واحد لونتي ياك. وهنا شنو كتكون عندي؟ هنا كتكون عندي ليكرون. ها هي ليكرون. الوغ شنو كنلاحظ في هاد ليكرون؟ لو كا ديال لانو دو نيوتن ولا ما فاس باراليل كنلقى دي زانو ياك. لانو سونترال كنلقى دي زانو هاكا دايرين. فوالا. داكوغ. دونك لونتي كتجمع لك هادو هنا. سي كلير. كنلقى اش؟ كنلقى دي زانو. سيتادير لا كيسيون اللي جاوبت عليها من بعد قال لك كيل لا ناتور دي فرانج اوبتوني. دونك سون دي زانو. les franges obtenues sont des anneaux. les franges obtenues sont
des anneaux. D'accord, et voilà, elle a des anneaux, c'est clair. قال donne un schéma de la figure d'interférence, ça y est. Un schéma. Ça fait هي هذه donc هي هذه الشيمه اللي درنا. سير معايا الكيسيون 2. Donc la question 2 قال لك calculer dans l'approximation R كبر بزاف من E le rayon ρ d'une frange exprimé l'épaisseur E en fonction de lambda ρ n et f lambda حيدوها ما كايناش داكور ما كايناش لامدا عايش اكسبريمي غير en fonction de ρ n et f et on déduire la différence de marche et l'intensité résultante des phénomènes interférentiels. D'accord, بالنسبه la correction هذه جا انا درتها هاد لا correction ديالي انا اللي درتها غنصيفطها لكم بي دي اف الا بغيتوها ثاني. سي كلير. يلا سير معايا افاك لا كيسيون 2. اشنو بغينا ليكسبرسيون ديال اش ديال او. دوزيامون بغينا او وبغينا غو، يعني بغينا ليكسبرسيون ديال او وبغينا ليكسبرسيون ديال غو. بالنسبه لاو هي هذه، غو الشباب هي هذه، هي لا ديستونس هذه هي غو. يلا دابخي لا فيغور شنو عندي؟ غادي نكتب بالزرق لان هذا مابقاش كيكتب. يلا دابخي لا فيغور ناخذ هذا التريونغل هذا، ناخذ هذا التريونغل ريكتونغولير هذا، ها هو هذا داكوغ. يلا شنو عندنا؟ ناخذ داك لو تريونغل ديال بحال هكا ياك. هنا عندك البوان اش، هنا عندك ار، داكوغ. سي كلير. دونك الا خديت هاد لا ديستونس او كاري يعني ار او كاري بلس او بيان غو او كاري زائد هادي غادي نسميها هادي ا اش، داكوغ. هادي غنسميها ا صافي، وهادي هي غو. سي كلير. دونك الا خديت لا ديستونس اش ار او كاري اش غتساوي لك؟ غادي تساوي لك ا اش او كاري بلس غو او كاري، داكوغ. افيك شنو هي ا اش؟ عطاوني ليكسبرسيون ديال ا اش ايكال هي هاد لا ديستونس ياك. ما ننساش بلي من هنا لهنا هادي راه هي ار، هادي هي ار. دونك من الاش راه هي ار ناقص او، صافي. ا اش ايكال ار موان او، سيتادير اش غيولي عندي؟ يلا اش يولي عندك ار او كاري ايكال هادي غتولي ايدونتيتي روماركابل، غتعطيك هي ار au carré moins 2 R E plus E au carré plus rho au carré. D'accord? مشات R مع R. في الأول بغينا الإكسبرسيون ديال اش؟ بغينا الإكسبرسيون ديال E. داكوغ. شحال غيساوي لك E تمايا؟ يلا E شحال غتساوي؟ دونك E إيكال ou bien E au carré. اش غتساوي لك؟ غادا تعطيك هي 2 R E plus rho au carré. D'accord? C'est-à-dire إلا بغينا من هنا ل E نحاول هنا نفاكتوريزي. ou bien هنايا غادي تبقى هاكا. صافي. علاش؟ أنا نقول لك علاش. حيتاش هادي راه نيغليجابل دوفون هادي. دونك من هنا جبت غو. شوف معايا. إلا بغينا غو من هنايا، غو أو كاري شحال غادي تساوي لك؟ غادي تساوي لك هي او au carré moins 2 RE. Ou bien plus, c'est plus, ماشي moins, mais c'est plus. ماشي هنا اصلا. donc moins 2 RE. alors هنا غتولي عندك 2 RE moins rho au carré. d'accord. donc rho au carré غتساوي لك 2 RE plus E au carré. Alors شنو عندي؟ l'approximation اللي خدامين فيهم c'est que R très grand à E. d'accord. يعني أن E au carré مالها؟ غادا تكون négligeable devant RE. d'accord. c'est-à-dire E au carré, donc E au carré est négligeable devant
RE. C'est-à-dire H, c'est-à-dire اش غيولي عندك؟ اش يولي عندك باللي غو او كاري كواتيغال هي جوج RE. C'est-à-dire غو هي لا راسين ديال جوج RE. نعوض R هي شنو هي؟ F فاكتور N moins 1. D'accord? Donc شحال غادي تساوي لك؟ غو égal la racine ديال اش؟ ديال 2 N ou bien de F facteur N moins 1 مضروبة فاش؟ مضروبة في E. هذا هو l'expression ديال غو. سي كلير؟ هذا هو l'expression ديال غو. لا ميم شوز هنا بغيت E. سي كو هنايا E au carré غادي تكون نيغليجابل devant RE. داكور؟ مفاهمين؟ يعني هادي راه نيغليجابل devant هادي. شحال غادي تلقى من هنايا؟ إلا نيغليجينا هادي devant هادي. داكور؟ اش غيولي عندك؟ غتولي عندك E au carré ما غاديش تكون نيغليجابل devant هادي. دونك غتبقى عندك 2 RE كتساوي غو. ياك؟ دونك هنا غادي تجبد ليا E شحال كتساوي؟ غتلقى E هي غو sur 2R. داكور؟ هي غو sur 2R. بالنسبة لا كيسيون او بيان ميم كيسيون بغينا لا ديفيرونس دو مارش. داكور؟ بغينا لا ديفيرونس دو مارش. في لانو دو نيوتن عندي دو ديفيرونس دو مارش. عندي واحد باغ ترانسميسيون وواحد باغ réflexion, d'accord? Ou bien, on dit la différence de marche supplémentaire plus la différence de marche géométrique. Donc, dans la même question, on a donc la différence de marche totale, il y a la différence de marche géométrique plus la différence de marche supplémentaire. D'accord? Mais je vais te 2 NE. Démonstration اللي شوفوها في لي فيديو اللي قبل ديال لا مفاس باراليل كوسينوس ار ياك بلس لامدا سور 2. هنا في هذا لوكا اشنو طرا ليا لي غاليون انسيدون ياك رجعوا وقعت لهم ريفليكسيون سيتادير لونغل انسيدونت هنايا لونغل اللي داخله ار شحال كتساوي 0. داكور دون سو كا عندك الار هي الاي تقريبا هي 0. سيتادير كوسينوس ار شحال غادي تساوي؟ دونك كوس ار غادي تعطيك هي 1. الوغ شنو غادي نلقى؟ فينالمون غنلقى لا ديفيرونس دو مارش كواتيغال هي 2 ان او بلس لامدا سور 2. فوالا ليكسبرسيون دو لا ديفيرونس دو مارش. بغيت نعوض الاو باش نعوض الاو نعوضها بغو او كاري على 2 زير صافي اللي غتساوي لك اش كتبوها هكا. دونك غتساوي لك هنايا عوض الاو غتولي عندك هو 2 هانتوما غتكون 2 ان او شنو هي غو او كاري سور ار. او ار راه هي اف فاكتور ان موان 1. سي كلير؟ دونك عوضنا الاو ب 2 زير هنايا 2 عاوتاني بلس لامدا سور 2. دونك غتمشي 2 مع 2 صافي غتبقى عندك ان غو او كاري سور اف. داكوغ مشات هادي مع هادي. ها ليكسبرسيون دو لا ديفيرونس دو مارش هو هذا. هاهو فوالا l'expression de la différence de marche. Pour l'intensité, l'intensité de courant, l'intensité de lumineuse, c'est l'intensité de la lumière. I, شحال هي؟ اشنو عندي هنايا؟ عندي interférence par division ديال اش؟ par division d'amplitude, c'est-à-dire اشنو؟ I شحال كتساوي؟ I égale à I1. هادي راه ديمونطريت عليها في اللايف واحد. دخلوا لا سيونس 1 غتلقاو لا ديمونستراسيون ديالها. Plus I2 plus 2 racine I1 I2, bien sûr, c'est I en fonction de phi, I de phi fois cosinus H cos phi. Avec ici le déphasage, le déphasage avec phi, quoi est égal. Donc, phi égale, il y a 2pi. Fois l'ordre d'interférentiel. Il y a 2pi la différence de marche sur lambda. ليش غادي تساوي لك؟
دونك غتبقى لك اشنو هنايا شحال غتكون عندك هي 2 بي فوا n rho carré sur f facteur n moins 1 plus 2pi lambda sur 2 هنا sur lambda وهنا sur lambda. دونك هنا غادي تمشي لك جوج مع جوج وغتمشي لامدا مع لامدا. دونك شنو غيبقى عندك؟ غتلقى بلي اي دابا كتبناها ماشي اون فونكسيون دو في وانما اون فونكسيون دو رو. دونك اي اون فونكسيون دو رو اش غتساوي لك؟ غتساوي لك اي واحد زائد اي جوج زائد لا راسين كاري ديال اي 1 اي 2 فوا كوس اش كوسينوس في. كوسينوس في هي 2 بي مضروبه في ان رو او كاري sur lambda f facteur n moins 1 plus pi. Voilà l'expression de la différence ou bien de l'intensité. C'est clair? بغيتو تخليوها هكا خليوها هكا. هنايا غتكون عندك 2 ان او مع 2 بي غتكون 4 بي ان او داكور سور لامدا صافي. الا بغيتو كاع تقدروا تكتبوها هكا او بيان تكتب اي دو رو اي تكتب اي داكور اون فونكسيون دو او غادي تكتبها ولا تكتب غير دو اي غتساوي لك اي 1 زائد اي 2 زائد 2 راسين اي 1 اي 2 cosinus h cosinus 4 h 4 pi d'accord fois ne sur lambda plus pi. حتى هاد ليكستريتور حتى هي صحيحه حتى هادي جوست هادي هاي. مي من الاحسن ديروا هادي لان في لي لونسي طلب منك تكتب داكشي اون فونكسيون دو رو اي دو لامدا اي دو اف اي دو ان. سي كلير؟ يلا ليزي نمشيو لا كيسيون اخرى. شنو بغينا في لا كيسيون اخرى؟ قال لك exprimer l'ordre d'interférence en fonction de lambda rho n et f. Quelle est la nature des franges au centre rho égale 0? J'ai suivi votre réponse. D'accord? Donc بغينا l'ordre d'interférence. Alors غادي نمسح هنايا وغادي نحسب l'ordre d'interférence. Question 3 بغينا l'ordre d'interférence. يلا طيب par définition l'ordre d'interférence يلا قلت لكم هنايا هو la différence de marge sur lambda ياك. on a P égale la différence de marge sur lambda اللي شنو غيساوي لك. دونك نعوضو داكور راه معوض تمايا شفتو صافي. دونك اش غيبقى عندك؟ لا ديفيرونس دو مارج ديجا عندي ليكسبرسيون ديالو. دونك هو ان رو كاري دونك سي ان رو او كاري سور اش سور لامدا اف فاكتور ان موان 1 داكور بلوس اش بلوس ان دومي. دونك هذا هو لوردر دانترفيرونس. هاد لوردر دانترفيرونس عنده دو ريزلتا بوسيبل. إلا كانت هاد لي زانو ولا هاد لي فرانج سون دي فرانج بريون داكور أو لا سون دي سومبر ou bien sont des anneaux brillants يعني مضيئين. alors هاد لوردر دانترفيرونس بي غيساوي لك ك بالنسبة لاش إلا كان عندي انو brillant d'accord pour un anneau ou bien pour des anneaux brillants وغادي تكون P اش غتساوي؟ غتساوي K plus 1 demi pour H anneau noir او لا anneau sombre صافي. noir راه هي sombre ركز معايا. noir عقل لها noir اش كتساوي؟ كتساوي sombre. c'est clair pour anneau sombre. دونك نجيو حنا نشوفو قال لك او سونتر. او سونتر يعني غو كتساوي زيرو داكور. غو كتساوي زيرو بور غو ايكالا زيرو شحال غيساوي لك بي؟ زيرو ايكالا زيرو ايكال زيرو سو كي امبليك اش بي شحال غيساوي لك؟
يساوي لك 1 demi. Alors, l'anneau au centre كيفاش داير؟ واش brillant ولا sombre؟ بغا يكون sombre لأنه مكتوب cette forme K plus 1 demi. D'accord? C'est clair? C'est-à-dire l'anneau au centre est brillant. Pardon. Et sombre, je suis brillant. Et sombre. Et sombre. Voilà. Il y a la réponse. Nous avons la question numéro 4. Tu peux me dire, je vais déterminer le rayon ROCA du quatrième anneau noir. D'accord? Application numérique, calculer le rayon